جمهورنا الأعزاء أينما كنتم، سعداء بلقائكم مرة أخرى، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد لهذه الشقة الجميلة. أقل ما يمكن عليها أنها شقة الصراحة ديال الفشوش. فبطبيعة الحال أخي أختي الكريمة اللي غادي يحط رزقه من حقه أنه يتفشش كيبغى وياخذ شي حاجة اللي هي تكون متقونه وعجبه. كما كتشوفوا اخواننا الكرام، فدخلنا على باب تركي، في الدخلة ديال الباب دخلنا على الصالون مباشرة على يدينا اليمين، قبالته كاين séjour اللي عندنا فيه l'habillage والبرداج قدامه، l'emplacement ديال التلفازه. هذه الغرفة الاولى كتجينا بال LED و les spots والتريه، الصباغه ديال الخيال، اضافه لل placard MDF. الشقة ديالنا كتواجد في حي لوفالون قنيطره. حي لوفالون حي معروف مطلوب، حي calme، فيه السكن زوين ونقي، و en plus هاد الشقة هادي راه هي en face من الفيلات. هذا هو الحمام الرئيسي ديال الدار اللي كيجينا بمرايه tactile وكيجينا واحد ال niche زوين في الحيط، وعندنا mitigeur العينة جيدة avec colonne مزيان، عندنا جليج la marque مزيانه، السقف تاع الحيط. الحمام فيه ال LED و les spots. نخرجوا من الحمام كندخلوا للغرفة الثانية اللي كتجينا بال LED و les spots والتريه في السقف، وعندنا بلاكار اخر اضافي في هذه الغرفة هذه. الشقة ديالنا المساحة الاجمالية ديالها 74 متر، الثمن ديالها هو 64 مليون قابل للتفاوض. بقات لينا كوزينه محبوبه الجماهير اللي كتجينا بهذا الشكل، خليكم تتمتعوا بها وهي راه داويه على راسها. دمتم في رعاية الله، السلام عليكم والى فيديو جديد ان شاء الله.